يا حامد القارح يا اللي عيونك تخايل البروق بعض المخايل تلوح بروقا ما تشيل سيولا تاجر لك عملة الرابحة في كل السوق لكن لجلاش ما خليت عرض الأرض وطولا ترقب طلوع سهيل وتلد بالنظر فوق والبدو تعرف ما وقت المطر والسنة وفصولها باير لها شهرين واكثر تدق طبولا ويحاربونك على في كلمة الصدق يوم تقولها هنجت للمشتر والبيع ما بين المكة فروق والله
ترى الجوهر في الحفظ والصون محد حوله. أصحاب الطرق حنا ترانا للرايات ونقولا ونطولا حنا ترانا للرايات ونقولا ونطولا كلن يغني راس ترقى علينا من أصحاب الطرق ذيل وسلام كونك في العقوق لكن قلت المحاكم يا عرب ما استحي.